بالدعم الجماهيري الكبير في المدرجات. ان شاء الله كل توفيق للمنتخب المغربي، واليوم مباراه وديه نتمنى ان نستخلص منها دروس، وان كان المنتخب المغربي طبعا اليوم يلعب بشكل مغايره وباسلوب مغاير، بينما كره وفرصه جول اول ياباني كارسيلا، نعم يستغل افواه دفاعيه ويتمكن من افتتاح باب التهديف للمنتخب المغربي بعد صعود جميل من حمزه منديل في الجهه اليسرى، يرفع الكره واللمسه الاخيره من متوسط ميدان غرناطه الاسباني نادي كارسيلا، نعم يمنح الافضليه للمنتخب الوطني امام ارتياح كبير بوجود مدرب محنك اسمه ايرفي رونار، وايضا بالدعم الجماهيري الكبير في المدرجات. ان شاء الله كل التوفيق للمنتخب المغربي، واليوم مباراه وديه نتمنى ان نستخلص منها الدروس، وان كان المنتخب المغربي طبعا اليوم يلعب بشكل مغايره وباسلوب مغاير، بينما كره وفرصه جول اول ياباني كارسيلا، نعم يستغل افواه دفاعيه ويتمكن من افتتاح باب التهديف للمنتخب المغربي بعد صعود جميل من حمزه منديل في الجهه اليسرى، يرفع الكره واللمسه الاخيره من متوسط ميدان غرناطه الاسباني نادي كارسيلا، نعم يمنح الافضليه للمنتخب الوطني امام ارتياح كبير لايرفي رونار وباتريس بومير ومصطفى حاجي. هذا هو المهدي كارسيلا يناقش هذه الهجمه بشكل جيد ولم يتفاعل بالشكل المطلوب مع كره اللاعب اسماعيل الحداد. تمشي مره اخرى هنا العمليه لفؤاد شفيق، الكره تمرر للجهه اليمنى، مهدي كارسيلا يرفع مهدي والثاني ممكن، الثاني ممكن يا اسماعيل الحداد، والحكم يقول ركله جزاء لفائده المنتخب الوطني بعد التدخل في حق اللاعب يوسف الناصري. والانذار يا إدغار، الانذار يا إدغار بعد التدخل الماضي في حق اللاعب يوسف الناصري بعد ان تغاضيت عن ركله جزاء يا حسن عبد الله حسن في الشوط الاول. هنا تنصف المغاربه، هنا تنصف المغاربه وتمنحهم ركله جزاء. سنشاهد الاعاده. نعم ديفيد إدغار هو الذي ارتكب الخطا، ولاحظوا بان ديفيد إدغار يحاول ان يفهم الحكم بانه التدخل كان سليم في اللقطه الماضيه. عموما هذه اللقطه للالتحام بين إدغار وكذلك يوسف الناصري. نعم استعمال المرفق كان واضح، استعمال المرفق الايمن نعم كان واضح، وبالتالي ركله جزاء في محلها لفائده المنتخب الوطني وحكيم زياش. هكذا تعودنا في مشاركات حكيم زياش مع المنتخب الوطني، هو المتخصص في تنفيذ ركلات الجزاء. عموما فعل امام الكونغو وحكيم زياش امام حارس المرمى بورجان. لدينا فرصه اضافه الهدف الثاني من ركله جزاء. حكيم زياش متوسط ميدان اياكس امستردام يسعد يتقدم زياش، الهدف الثاني للمنتخب المغربي عن طريق لاعب حكيم زياش متوسط ميدان اياكس امستردام بطريقه جميله جدا. يمنح الثاني طريقه تنفيذ ركله جزاء فيها فكر، فيها حس كروي، فيها حس تهديفي، وشفنا فعلا الحارس في جهه والكره في الجهه المقابله. سنتابع اللقطه مره اخرى. فعلا بروده دم وبروده اعصاب وتركيز عالي جدا هنا على طريقه بانينكا. بالفعل هذا ما يميز نعم حكيم زياش في طريقه تنفيذ ركله الجزاء على طريقه بانينكا، يعني نسبيا هكذا يمكن ان نقول طريقه تنفيذ ركله الجزاء من طرف اللاعب حكيم زياش. هدفان مقابل لا شيء، اذا تتغير النتيجه والافضليه دائما مغربيه. مهم جدا ان نفوز في هذه المباراه. صحيح مباراه وديه، لكن في كل مرة نحقق فيها الفوز. ثابت للمنتخب الوطني اللي يلعب المباريات الرسمية والمهمة، بينما كرة وانطلاقة من الجهة اليسرى عرضية لكن أقرب إليها المدافع، خطيرة ركلة جزاء. نعم ركلة جزاء واضحة بعد إسقاط بوادوس، وبالتالي لدينا فرصة لإضافة الهدف الثالث عن طريق اللاعب حكيم زياش. يمشي بسرعة لنقطة الجزاء. فعلا سنشاهد الإعادة والتدخل الذي يستحق الإنذار من الحكم حسن عبد الله. حسن فعلا كان قريب جدا من العملية وشاف التدخل الواضح في حق المهاجم بوادوس. لاحظوا الانطلاقات من الجهة اليسرى والتحرك والصمود بهذه الطريقة.
وقعوا في المحظور، وقعوا في المحظور، وركله جزاء صحيحه 100% بعد الخطا من المدافع جيمس الذي يتلقى الانذار في هذه الاثناء. اذا حكيم زياش يسعى لتنفيذ ركله جزاء، زياش يتقدم، زياش والهدف الثالث. نعم، هدف ثالث لحكيم زياش وثاني شخصيا له في هذه المباراة. حكيم زياش بالفعل بالتخصص يمنح المنتخب الوطني الهدف الثالث. مشاهدينا الكرام، على بعد 9 دقائق من نهاية المواجهة، حكيم زياش امامنا على الصورة، 23 سنة، لاعب الحالي لنادي اياكس امستردام، كان واحد من الهدافين المميزين لنادي تفينتي، خاصة في موسم 2015-2016 عندما سجل 17 هدفا، لكنه انتقل بعد ذلك لاياكس امستردام، وبالمناسبة سجل هدفا حتى الآن رفقة نادي اياكس. الرابع، نعم يا العلاوي، ما أجمل هذا الهدف يا العليوي. نعم، يناقش هذه الكرة بشكل ممتاز، وبعد ذلك بالفعل التسديدة هنا تغالط الدفاع وحارس المرمى توماس، وتفاعل جميل من الأنصار بهذا الهدف الرابع للمنتخب الوطني. سنشاهد الإعادة، عليوي أول أهدافه مع المنتخب الوطني. يا سلام، هنا عملية ثنائية، التقدم من فيصل فجر، يرفع بشكل جميل على الطاير يا علوي، على الطاير يا علوي، سددها كما جات، اضربها كما جات، ويقول لتوماس هذا هدفنا. كرة الرابع للمنتخب الوطني في جولة استعراضية.